كوكو، سلام البنات، واش راكم؟ تكونوا كامل بخير. كيما راكم تشوفوا جيتكم فيديو جديد. اذا كنتي اول مره تشوفي لا فيديو تاعي ما تنساش ديري ابوني. واش راكي تسناي؟ راكي تراطي. دونك ديري ابوني وفعلي الجرس باش يلحقك كل جديد. وانتم محبوباتي كيما العاده والعوايد، حبوباتي نتوما، ديروا لي جام كبيره كبيره. الحمد لله يا ربي. نبدا لا فيديو تاعنا على بركه الله. كيما راكم تشوفوا اليوم لا فيديو تاع اليوم. المهم راكم فهمتوني. شويه سبيسيال عروستكم، باسكو توجور تعيطوا لي عروستنا شاك فوا ندير حاجه ولا كي تجوا حد تشجعوني ديروا لي عروستنا. يعطيك الصحه عروستنا كي محمرت لنا الوجه. دونك اليوم عروستكم عيطوا لها الناس دارها وقالوا لها رانا جايينك. وزيد بزياده ما عندي والو. شتو والو؟ دوك تشوفوا بعينيكم بلي ما كان عندي والو، وجدت كلش معاكم. دونك قلت لكم عيطوا لي ناس داري قالوا لي رانا جايين. نبدا لكم الحكايه من الاول. كي قالوا لي رانا جايين ما كاش عندي الوقت بزاف باش نوجد يعني واش راح نوجد معاكم. ستريسيت الخطره الاولى باسكو هذه اول مره يجوني يعني قاعده هكا الله الله نتجملوا. او ميم طون كنت فرحانه بزاف باسكو انا انسانه اجتماعيه، نحب بزاف اللمه العائليه. حنا تربينا بالعائله هكا، نحبوا عماتنا نحبوا خالاتنا اكسيتيرا. دونك ماذا بيا حتى العائله تاع الزوج ديالي هكاك شو نتقرب منهم يتقربوا مني. نحب كل وحده وكيفاش، كل وحده كيفاش نايضه. ماشي كيما نقولوا الحمد لله مادام كلش بالقدر وكلش ولا غير صافي بليزير. فرحت من كل قلبي. دونك كنت فرحانه ومستريسيه باسكو هاد التحضيرات وكلش مارفه مع دارنا مع خواتاتي ماما، يعني كانوا كيجونا ضياف ولا توجور معاهم. اونفان حتى لقيت روحي وحدي وفهمت بلي صح يجي وقت وين لازم ترفديتي المسؤوليه. دي فوا باكم تجيكم نغمه الحياه وبعد وخطات لا تولي تفكري في حاجه داركم، يعني تقعدي وتتفكري حاجه تاع كي كنت في دارنا. لقيت روحي نجي وحدي اليوم على بالكم. ما في دارنا اختي من ماما ربي يحفظهم ان شاء الله. المهم الحمد لله يا ربي. شوفوا كي تنوضوا على شطاره وداركم يعني يماك تخرجكم من ساعه وعليكم الكلام ما راحش تخاف، ما راحش تخاف عليكم. وانتم ما راح تحمروا لها وجهها قبل ما تحمروا وجه الزوج تاعكم وتحمروا وجهكم انتوما. اونفا فيها غير تحمر الوجه. وانتي تحنقلكم يا ربي خير. دونك رحت قباله، رحت درت هذاك المسكوتشو اللي ديقا. هذاك المسكوتشو شوفوا صحاب الانستغرام ما كاش لي جرباتو وما نجحلهاش. ساهل ماهل ويحمر الوجه، وشوفوا في دقائق يسلكك. هذاك يسلك. درته هو الاول. رحت قباله شوفوا دخلت الكوزينه كيعيطوا لي. رحت قباله بديت نطيب وراني نطيب ونخمم ونقول يا ربي واش نلبس، يا ربي واش مازال لي. وقاعده غير نخمم ولا غير شوفوا كيفاش نفهمكم. ندير شحال من حاجه في نفس الحاجه. دونك كيما قلت لكم نعطيكم لا غوسيت هكا فيت في، راح نكتبها لكم في التعليق المثبت تاع هذاك المسكوت. ومن بعد نروحوا لهاد التحليه. ديجا كنت شاركتكم بها لول البارح، يعني في الفيديو تاع لول البارح راكم تلقاوها بكل المراحل. بصح هكاك وعاود بارطاجيت معكم باسكو بنينا هذه التحليات. هذه انا شوفوا كل ما ناكلها نقول هذه في رمضان. قلت لكم لا غوسيت تاع المسكوتشو فيها كاس سكر، كاس حليب، كاس واسمو شو يقولوا له زيت، وتلت بيضات تخلطوهم كاع كيف ديري شويه لافاني، ديري زوج كيسان تاع اسمها فارينه والسلام عليكم ودخليه للفرن. راح نكتبها لكم هكا باش ما تنساو والو. يعني ساهل قلت لكم في دقيقه ديروه ويخرج لكم ويطلع لكم ما شاء الله اقتصادي وشباب. شوفوا كيفاش جاني. يعني درته هو الاول ومن بعد درت هذيك التحليه. راح نعاود نكتبها لكم في التعليق المثبت. هنا خليته زاد تحمر شويه ومن بعد جبت كيطاب، جبت هكا باش نحطو نقلبو في التبسي كيما راكم تشوفوا. وحبيت تعمدت اني نقلبو معكم. هنا راهو سخون باش تشوفوا برك كيفاش جا. يعني جا ما شاء الله. ننصحكم هنا سخون شويه. دوك تشوفوا كي نقلبو كيفاش. هاد ليمون اللي راني دايره فيهم وقيلا شيتو 25 ولا عفسه، يعني تلقاهم عند اللي يبيعوا. شوفوا كيفاش جا طالع ما شاء الله. الله الله عليك يا سوسو.
فوالا البنات، قبل ما نكمل لكم الفيديو كيما العاده والعوايد، نتمنى كامل تروحوا تشاركوا في المسابقه اللي راهي على قناتي درتها في خاطركم البنات. مسابقه فيها كل خير، حاجه ما بخلتها عليكم، يعني فيها لو بالي ماجيك، فيها الماعن، سيرتو هذاك السيرفيس اشاك فوا نهضر لكم عليه وما راحش نسكت عليه باسكو الله يبارك يهبل يعني وبقيمته تاني. فيها سيشوا غاده تاع براون هايل، الماكياج، لي برودوي كوزميتيك، سيرتو ماكياج العرايس على بالكم حاصلين، وزيت بزياده المكياج يستقام. فيها واش يقولوا له هاد لو بوكلور هذا، فيها الفراش، فيها ينحي لي بوين نوار. كيما راكم تشوفوا الناس ديجا لحقت لهم لي كادو تاعهم، الناس فرسيت لهم دراهمهم. الحمد لله يا ربي. المصداقيه ما لازمش نهضر عليها باسكو هي وحدها باينه في القناه تاعي، وتش الخروف معروف يعني الحمد لله. بصح هكاك نحب نحط لكم لي بروف اون سي جامي، كاين ناس ما نحب نحفزها باش تجرب الحظ تاعها. اون بليس دو صح يربحوا معايا تلت ربحات، اللي يربحوا مبلغ تاع 3 ملايين قادره تقضي به يعني في رمضان، قادره تفرحي به واحد مريض، قادره انت ديري به مشروع، قادره يعني تدخلي هكا لوالديك تفرحيهم بهاد الدراهم ما يفهموا والو. شوفوا البنات توجور كي تقولوا لي ما نربحوش ما نربحوش، انا نفس الهضره نعاودها لكم. الطاقه اللي انتيا تعطيها لنفسك هي اللي ترجع عليك، يعني تفاءلوا خيرا تجدونه. انتي من الخطا الاولى ما كيش متفائله، انتي من الخطا الاولى النيه تاعك ما راكيش راح تربحي. كيفاش تحبي تربحي؟ يعني انتي راكي تبارتيسيبي تقولي ما نربحش، ديري النيه، زينوا النيه، ناس بكري قالوها لكم، وجربي الحظ تاعك. وزيد بزياده شروط سهله يا البنات باغابور لي كادو. شوفوا ابونيوني وفعلوا الجرس على جميع الفيديوهات تاعي، ادخلوا وين كاين شان احطوا كامل تحت ابونيو القنوات اللي راني ما بونيتهم، فعلوا الجرس عندهم. صاي هادي تديركم 2 سكوند، نتحداكم هادي اول خطوه ديروها، ومن بعد عندكم 10 ايام طبقوا فيهم الشروط. وشنو هما الشروط؟ ولي كل يوم ادخلي عند وحده من البنات لاخر فيديو عندها، خلي لها كومونتير شباب وجام وخلاص حتى تكملي كامل القنوات. راهي 10 ايام البنات يعني يكفيكم الوقت، برك خليو لهم ان كومونتير محفز، ومن بعد دخلي الرابط تاع الفيديو تاعي وخلي لي تما المعلومات تاعك هكا باش ان شاء الله كي نخرج الرابحات على المباشر تخرجي نتيا منهم باذن الله يا ربي. وماشي شرط تكون عندكم لا كارت ليسونسيال، كتبوا لي جيميل تاعكم ولا كتبوا لي الانستغرام تاعكم فوالا، ورقم الهاتف وحده من هاد لي 3 فوالا. هنا شوفوا صارت لي كارثه وانا نكمل ندير لكم في لا غوسيت لا 3 يعني تقلب لي التليفون، تقلب لي عليه الكاكاو، بصح الحمد لله يا ربي ما صرالو والو. الباف الخطا الاولى تعمر لي بالكاكاو تواسى، ومن بعد الحمد لله. دونك هنا كيما قلت لكم جست قباله درت الكاطو 3 كنت دخلت هذيك التحليه لو ديسير هذاك دخلته يبرد، درت الزوج طبقات التوعي، وجست قباله درت هاد الكاطو مسكوتشو هذيك كنت ديجا تاني شاركتكم بها البنات. ومن بعد دخلته يطيب ورحت من جهه اخرى ندير لو كلاصاج تاعي يعني الكاناج تاعي تاع واش يقولوا له لو ديسير هذاك، يعني درت الكريم فريش وذوبت فوقها لي شوكولا. سي بون هاد لي غوسيت هاد لي 3 غوسيت راني مبارطاجيتهم معكم من قبل البنات، راني شارك معكم غير في التحضيرات ودوك تشوفوا كيفاش حطيت كيفاش راح تشوفوا كلش نقرا لكم على كلش هكا تعطيوني رايكم. والله العظيم يا البنات غير نحسكم خواتاتي عباكم. لو كان تشوفوني في القناه الخطا الاولى دوكا تلقاوني ماشي نفس شوشيتا يعني بارابور لا فاصون، باسكو مع الوقت وليت نحس روحي قريبه ليكم كتر وكتر. في الاول كنت شويه نهاب هكا الكاميرا كدا منا، بصح دوكا وليت اليز معاكم، وليت نحسكم كشغالكم معايا في الكوزينه كم معايا في البيت، نقصر معاكم من قلبي الحاجه اللي راهي في قلبي نقولها لكم باسكو صح خياتي نتوما. ربي يحفظكم وحده يعطيكم واش راكم متمنين. شكرا من القلب على الدعم تاعكم، ما تتصوروش نتوما واش تعنيوا لي، نتوما فخر ديالي، يعني عندي اجمل واروع متابعات، يعني نفتخر بكم ما تتصوروش شحال. هنا جست قباله جبت لوزي فيلي حطيته هكا يتحمر شويه، كان دائما انا ما نحمرش، انا نحمر شويه بزاف. دوك تشوفوا معليش لا شوشيطه لازم ديقات لازم. المهم ومن بعد رحت درت هكا جوز بانسو بالمعجون، يعني هذا معجون المشماش، جوزت بانسو برك هكا خفيف على المسكوتشو تاعي، كانت ما بردتش بزاف هنايا يعني على بها راهو يمشي مليح عليه.
ومن بعد درت هذاك اللوزي فيلي من الفوقه وجات تشهي ما شاء الله. وانتم قولوا لي واش رايكم. واني قلت لكم شتو يا اخي ما فيها والو، اقتصاديه بامتياز وتطلع لكم وتحمر لكم وجهكم بيان بيان. ومن بعداتيك كملت ملتم جست قباله هنايا خرجت هذا خليته برد. ومن بعداتيك شربته بكاس تاني هنايا فيه شيكولا تاع الحليب هذيك، شربته مليح مليح وخليته تاني شربها. وعاود جست ديكوريت هذيك المسكوتشو. يعني راني من وش نقول والوغ لا كي نشوف الساعه ونلقى باللي زعما ما قعدليش الوقت خلاص عباكم نستريس. ما تيماجينيوش كيفاش هي. ماشي باسكو التحضيرات غلبوني ولا لا الحمد لله يا ربي. راكم تشوفوا بعينيكم الوقت اللي كان يجري مورايا تاع تحسي بلي ما زالت لك شحال من حاجه. وسبحان الله الوقت كيفاش يجري ماشي نورمال تاع يا ربي كيفاش احنا نلحق بصح بالشطاره وبالقفازات اللي لحقي. الحمد لله توفيقي غير بربي سبحانه. كيما راكم تشوفوا كاين هنا حبيبات راهم حمرين شويه بزاف لازم نديقات لازم انا وحدي والله. علاش الحمد لله يا ربي. هكا ولا اكثر. لا جات شابه كوميم يا اختي تحفوها شويه نكسروا شويه ريكولا وجست طيبت القهوه من جهه ورحت نجري ستيكي في روحي. رحت ستيكيت روحي. شوفوا سمعوني مليح ستيكيت روحي بدلت ماكييت كلش. ومن بعد باش رحت للبيت يعني خفت يجوني هكا يدقدقولي ولا يلقاوني بالبيجاما ولا يتسمى ما كاش كيفاش. انا ننصحكم سقموا روحتيكم وكلش ومن بعد تجوزوا لحاجه اخرى. هنا بعد ما لبستو كلش راني جست نوجد هنايا مسحت كامل لا طابل تاعي يعني كانت ممسوحه من قبل بصح عاود جوزت عليها اون سي جامي. يعني دائما عاودوا جوزوا من الفوق برك عباكم الغبره ما تعرفيش كاع منين تجي. ومن بعد بديت نحط نستف بالعقل. راني سي هنايا نوريكم كلش نشارككم كلش. سي لا بروميير فوا نديركم هكا فيديو زعما نوجد في بيت القعد تاعي. راكم تشوفوا الشوره تاعي في الغاز بيت الورديه هذا على بالكم. وجبت هنا هاد لو سيرفيس جاي سامبل تاع قهوه حليب حطيته. حبيت عبسها هكا غير في السامبل بما انها قهوه هكا عاديه. حبيت يكون كلش في السامبل وكل حاجه سامبل تكون كلاس. انا هكا بور موا حطيت ستفت وراني نخمم نجيب هادو من ندير هادو من عباكم. بعد حبست لا فيديو رقدتهم هادوك نتفكر كيفاش كنت على بالكم. رقدتهم هادوك الكيسان نسيت ان نديرهم كيما يديرهم هادوك اللي يجوهم في الفاتحه وكلش يرقدوهم باش يربحوا لي سباس. ومن بعد قلت لا ما راناش عارفين احنا نرقدوهم في الدار. لا خليني نوقفهم. عاودت وقفتهم ومن بعداتيك لا عاودت كاع عباكم دوك تشوفوا قاعده غير نحي نعاود نرجع نحي نعاود نرجع حتى عاود سقمتهم. ودرت درت ترماس فيها قهوه. كاين تاني درت واش يقولوا له سنيمه تاع الجو. ودوك تشوفوا كيفاش قدمت كل حاجه. هنا الكيسان عاود ستيكيتهم باسكو هذوك تاع القهوه حليب كانوا مستيكين من قبل. انا كي نرجع الحاجه نرجعها نستيكيها. مي هادو تاع الزجاج على بالكم الزجاج توجور لازمت لك تعاودي له بصح الاخرين لا على بالي بلي ما كان له. دونك جبتهم من كارطونتهم. وانا توجور ننصحكم لما نتاعكم باش يقعدوا لكم جدد سيرتو عفسه اللي تكون هكا بالطبايتو خليوهم في الكراطون تاعهم. هذه كنصيحه مي هكا باش ما يتواسلكم من والو جور كيفاش يقولوا لها ما يتخرطوا لكم حتى حاجه يقعدوا لكم جدد. وجبت هاد الطاس هذا تاع الجو يعني هايل بزاف شباب حطيته. شوفوا هنا كيفاش سقمت هذوك تباسات تاعي وهاي ليك لو ديسير تاعي كيفاش بريزونطيتو حطيته في هاد تبيسي هذا يعني تبسي بزاف شباب. كنت شريته من العلمه. كنا لقيناه بخي بزاف هايل. وقيلا كانوا دايرين تخفيضات ولا عبسه هكا. وجبت المسكوتشو تاعي هاوليك هنايا. شريناه قلت لكم 100 ولا 100 وحاجه راني شافيه. جبت وشوفوا هنا راني غير نوريكم كيما هاد لو ديسير هذا ومن بعد عاود ديتو حطيته في فريجيدير. وهاوليك غاتو شوكولا اللي كنت درتو يعني قدمته تقديم بسيط ماشي حاجه كبيره. درتو بزربه ولا غير درتو بزربه هاوليك يعني خفيف ظريف برك هذا ما كان.
ويعني سلكت راسي برك البنات، لازم لكم تتعلموا تسلكوا راسكم. هذا ما كان وتحمروا وجهكم بالشيء اللي كان في مقدوركم. هي الصح كامل في التقديم والصح الكبير في البناء. بصح التقديم هو الصح باسكو الواحد ياكل بعينيه. وشوفوا كيما المغارف تاعي حطيتهم في هذا تاع في، انا عندي تباسه تاع لوف كنت شاركتكم بهم من قبل في جهازي. ما حبيتش نديرهم في اللي يديروا فيها المغارف، حطيتهم هكا في هاد لاسيات هادي، جاو بزاف شابين. قولوا لي واش رايكم في التقديم اللي درتو؟ هاني طليت عليكم. هنا راني متحمسه وراني نقول لكم شوفوا راني نهضر وحدي. ولا غير كنت يعني مفتخره قلت ولا غير في وقت قصير طرت في السماء ووجدت كامل هادو. ومن بعد قعدت هكا وشغل قاعده نوريكم، عباكم تموت عليا بالضحك ونقول لكم راني فرحانه كملت. هذا هو التقديم تاعي البنات، ان شاء الله نكون حمرت وجهي وحمرت. وهذه هي، خليوا لي رايكم البنات، واش رايكم في التقديم تاعي ولا غير هذا واش قدرني ربي؟ نقول الحمد لله يا ربي. جازت عشيه بزاف بزاف شابه. وهذا ما كان، نتمنى تكون عجبتكم الفيديو. نتلاقى فيديو جديد ان شاء الله. سلام.